ويفتح بيننا وبيننا بالحق ومنطقة الفاتحين. مرحبا بكم في أقوى وأكبر محفل نوبي في المجتمع لجان الرياضية والجمعيات. كلهم زمايلي فمش هقول يعني، لكن أنا برحب بضيوفنا، يعني ضيوفنا بس هرحب بواحد بس، الأستاذ محمد مكي رئيس جمعية السلام أبو حمزة، لأن هو الوحيد اللي ضيف معانا في لكن كله من اول طبعا المواضيع شمالا لغايه غندان جنوبا كلهم زمايلي في الرياضه الرياضيه وكلهم حبايبي، واقوى واكبر محفل في المجتمع النوبي، لانه فعلا احنا اللجان الرياضيه والجمعيات هم الوحيدين اللي فعلا حتى اختلافهم لا يفسد الود قضيه. يعني اختلافهم لا يفسد الود قضيه هو المجتمع الرياضي النوبي يعني. وده لان احنا ثانيا كمان قريبين من بعض قوي يعني. المشكله الوحيده عندنا لجنه الحكام بقياده الشيخ مصطفى رياض بس. غير كده كل الحمد لله يعني الامور معتاده. نحن هنا للاحتفال وتكريم الحائزين على الدورات الرمضانيه لعامين متتاليين. انا الحقيقه ناس قال لي ما تقولش عامين، لكن خليل يقول لي عامين. انا هنمشي مع خليل ونقول عامين يعني. الدوره الرمضانيه تقام تحت رعايه جمعيتي العلاجي ونادي النور العام او النادي النور العام والعلاجي زي ما انتم عايزين يعني. ولكن تقديرا للاخ واسم المختار. لا خليل اهو خلاص يا خليل بقى خلاص زي ما بقول كده الدوره الرمضانيه بتقام تحت رعايه جمعيه العلاجي ونادي النور العام ونادي النور العام والعلاجي، وتقديرا لاخونا الكبير العظيم ناصر مختار. اسمح لنا اخويا موسى عندك ان احنا نقابل جمعيه العلاجي في الاول، وكلكم هيقولوا زميلنا وزميلكم في اللجان الرياضيه الاستاذ ابراهيم محمد سكرتير جمعيه العلاجي. بسم الله الرحمن الرحيم. بداية بنشكر راعي الرياضة والرياضيين الأستاذ مسعد هيركي اللي مش مقفول له باب مفتوح لجميع النوبيين سواء رياضيين أو غير رياضيين. بنشكره على رعايته للدورات النوبية، وبنشكره على انه اتاح لنا الفرصه النهارده علشان نعمل احتفال دورتي رمضان الماضيه والقبل الماضيه هنا في النادي النور العام الصرحي الجميل جدا اللي لمساته كلها فيها حاجه من الاستاذ مسعد هيركي اللي هو تاريخ من تاريخ النوبه. والاستاذ مسعد هيركي ليس من اهالي القسم ولا من اهالي الفلوس ولا من اهالي العرب، ولكنه نوبي اصيل. شرب من ميه النيل، بيمثل النوبه في الثلاث مراحل اللي موجوده في النادي النوبي العام اللي قسموهم الناس بتوع زمان. مع ان النادي النوبي العام ده له عضويه خاصه، والمفروض انه احنا كلنا ان شاء الله احنا كرياضيين، وانا اولكم هنقف مع الاستاذ مسعد هيركي في الانتخابات القادمه. فرقه
بين أعجمي ولا عربي. الأستاذ مسعد مننا كلنا، من العرب، من الكنوز ومن القسم، وأنا واحد من الكنوز. بفخر إن الأستاذ مسعد رئيس عام الكنوز، وهو في الوقت ده جنسي وليس قسم. نرجع للدورة الرمضانية. مين اللي قال عليهم؟ كابتن حسن. احنا بنتأسف لأبو سمبل ومن قبلها جمعية العلاجي على إننا تأخرنا في توزيع الجوائز، ولكن في بعض الأسباب اللي أخرت. أنتوا عارفين ناصر مختار طبعا راجل دولي بتاع وزارة الصحة، فمش فاضي، قاعد تقريبا مقيم في وزارة الصحة. الحقيقة طلع كبير جدا وبيطلع للناس قرارات من أسوان إلى اسكندرية، فبنشكره على مجهوداته. وبالمناسبة بشكر الإخوة اللي معايا في اللجنة، الأستاذ حسن عبد السيد. انتوا كلكم طبعا عارفين كابتن حسن عبد السيد، هو كان أستاذ وإحنا حولناه خلينا كابتن. والكابتن حمدي عباس. وفي واحد مش موجود معنا النهارده، هو كان موجود معنا في الدورة اللي مضت، الكابتن حسن إبراهيم من عجيبة. نشكر حكامنا الأفاضل، كابتن مصطفى رياض وكابتن أيوب وكابتن حسام رمضان، الكابتن عبد الفتاح الغالي الحاضر، كابتن مصطفى عز، الكابتن ياسر فيصل. كل حكامنا الأفاضل بنشكرهم شكر جزيل على إنهم بيحكموا لنا في دوراتنا وبيتحملوا. كابتن أيوب، ما هو بقى لازم الواحد يتسابق أيوب. الحكام بيتحملوا مشقة كبيرة بنشكرهم. بنشكر اللجان الرياضية، مدربين وإداريين. بنشكر جمعية أبو سمبل اللي عملت لنا دورة في مكان جميل جدا. وبنهني جمعية المحرجة التي فازت بدورة أبو سمبل. بنهني جمعية العلاج التي فازت بالدورة الأولى، وبنهني جمعية أبو سمبل التي فازت بالدورة الثانية. وبنشكركم جميعا على حضوركم. شكرا زميلنا الاستاذ ابراهيم. الحقيقه يعني بعد التنظيمات وقدرنا نكون لوب قوي في المجتمع عن طريق اللجنه الرياضيه. ومن اخر الكلام اللي انا مسؤول عنه، من اخر دوره كده اتعملت في الاداره الهندسيه في حلوان. احنا لازم كلنا كده نقف وقفه عشان نغير مواعيدنا وجودة المباريات. بعد ما قعدنا نص ساعة مثلا على مدار 20 سنة أو ثلث ساعة بس المباراة في الدورة الرمضانية، بناء على طلب المدربين. الحقيقة يعني قالوا خلاص ما ينفعش الكلام ده في ظل التطور اللي موجود في الوسط الرياضي النوبي. يعني كل ده زي ما قال الأستاذ إبراهيم، بما إني مش كابتن هو يقعد مع الأستاذ مسعد ويحل المشاكل دي، لأنه احنا فعلا داخلين على مشكلة صغيرة جدا، إن إمكانيات إيجار الملعب لا تتناسب مع قيمة الاشتراك اللي بيدفعه الجمعيات الخيرية. صغيرة حسب المشكلة. المهم المشكلة مش صغيرة، وبما إن المشكلة مش صغيرة هنقدم أخويا الأستاذ مسعد رئيس النادي العام عشان يحل المشاكل دي.